فكرة إن أنت بقى خلاص بقى عندك الcommunity وبقى عندك الجمهور الخاص بيك، هنبدأ نخش بقى بعد كده على فكرة إزاي إن أنت تقدر تتفاعل مع الجمهور بتاعك، إزاي يكون لك أنشطة بتقدر من خلالها إنك تتابع الناس وتتابع ردود أفعالهم وتتابع أسئلتهم وتتفاعل معاهم كجمهور وتخصص لهم جزء من وقتك، وفي نفس الوقت برضه ده هنبدأ نشتغل كمان على فكرة إنك إزاي تبدأ تعمل عملية زيادة للتفاعل نفسه، إزاي تبدأ تعمل فكرة تقييم للردود نفسها. أنت النهارده رجل خبير وعندك من الخبرات اللي يخلّيك إن أنت تقدر تنقل معلومات أو تشير خبرات تدريبية أو خبرات مهنية لأبناء مجالك، فأصبح بالتالي أنت النهارده لو قادر توصل للناس اللي موجودين معاك في المستشفى أو في العيادة، لكن أنت مش قادر توصل لناس موجودين في محافظة تانية أو في بلد تانية، فأنت بتضيّع على نفسك فرص إنك يكون لك شراكات أو يكون لك تواجد داخل ندوات أو مؤتمرات بناءً على علمك ده، ما هو أنت النهارده ما حدش يعرفك غير المحيط اللي أنت موجود فيه. فكل الحاجات دي مع بعضها إن شاء الله هتعزّز من فرص تواجدك داخل المجال، بس عايز أقول لك على حاجة، المنافسة مش سهلة خالص، المنافسة صعبة جدًا، ياما في ناس خبراتها ما تكونش كبيرة، بس هم مش باينين أو مش ظاهرين، نتيجة إن في ناس تانية خبراتهم ممكن تكون أقل، بس هم عندهم جوانب مادية أو جوانب فنية أو جوانب تسويقية كبيرة جدًا، وهي اللي مساعداهم، ورغم ذلك ممكن ما تلاقيلهمش عُملا، فالموضوع هنا هي توازنات بقى، هي الفكرة هنا إن أنت إزاي تحاول توازن ما بين فكرة إن أنت عندك من الخبرة اللي يخلّيك لمّا يكون لك تواجد رقمي، يخلّي لك التواجد الرقمي دي حاجة مثمرة، بتدِر عليك دخل كويس، بتوصّلك لعُملا عدد عُملا أكبر، بتفتح لك فرص للتعاون مع جهات خارجية مثلًا زي منصات أجنبية بتشتغل في مجال العلاج النفسي، تفتح لك فكرة الحضور لمؤتمرات مهمة أو إنك تكون حد من الspeaker اللي بيتكلم في المؤتمرات أو الندوات دي.